نستمع الآن إلى شعر قيل في الأنبار بعد تداول المقطع السابق، وهو يعبر عن كرم أهل المحافظة ومدنها مجتمعة. الأنبار الأصل ديوان ظل مفتوح، ما خليت فندق ينبني بقاعي. الأنبار الأصل ديوان ظل مفتوح، ما خليت فندق ينبني بقاعي. رادونا انحني بس غشمة ما يدرون، أموت ولا أبين إلهم أوجاعي. أنا مثل النخل، مثل النخل لو ردت أموت وقوف، حقهم ما دروا ما عرفوا أطباعي. أنا الما ولا أخوي وما أخذ الصيت، ولا هديت يوم عليهم أفاعي. أنا صيت انكتب من دم أخوي الطاح، من عفة خواتي وقوة ذراعي. أنا صاع نرد أعدار صاعين، ما محتاج لك، ما محتاج لك ترد لي صاعي. أنا التاريخ شاحذ من تاريخ، أنا التاريخ شاحذ من تاريخ. وقت يحجون ذول مالهم داعي. عزيز وما تغير طبعي فد يوم، عشت مثل البدو ما غير طباعي. وحق عقال ابوي وحوبة الديوان، لرد الشيخ شيخ واعدم الراعي، لرد الشيخ شيخ واعدم الراعي. صح الله بدنك، صح الله بدنك.